عليكم حبوباتي، راني كملت لكم الفيديو بعد ما نقيت الدجاجي كاع، بعد ما خليته في الماء والملح والخل 3 دقائق. كي تخلي حبيبتي 3 دقائق خليه يقطر ينشف في خاطره. والدجاج هذا بعد ما نقيته وقطعته خرجت منه بزاف صوالح، خرجت منه الجنوحه وخرجت منه العنق وخرجت منه الصدر. ها هو ملحم هذا الصدر، تخليه قلت لك ديريه في الحريره ولا في الشوربة يطلق لك البنه. وخرجت منه les cuisses باش تشويهم سيداتي، وخرجت منهم الصدوره، تبغي ديريهم كفته، تبغي تخليهم سكالو، تبغي ديريهم شرائح شرائح وتقليهم. وخليت نص الدجاجة، ان شاء الله كي ندير فيديو جديد وندير وصفه جديدة ان شاء الله، قلت نديرها مع الروز. الروز انا نستعمل بسماتي. ان شاء الله كي نبغي ندير les vidéos راني نبارطاجيه معكم. ما تنسوش حبوباتي الاشتراك في القناة. السلام عليكم.